يدعو المعمم الشيعي حسين الفهيد عوام الشيعة بالذهاب إلى القبر المنسوب إلى الحسين رضي الله عنه والوقوف أمام هذا القبر ومناداته: يا إمام أنت الرؤوف، يا إمام أنت الرحيم، ثم يقفوا أذلاء لمن في القبر. السلام عليك يا ابن رسول الله. شوف استشعار هيبة وعظمة المعصوم، وأن المعصوم هو الرؤوف وهو الرحيم. قال له: مولاي أنت تعلم أنني لا أكذب ولا أخون ولا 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 ولا، وقد بحثت في كل مكان عن بيت أن أسكن فيه ولم أجد، وأنا الآن قلت لعيالي أني أنا حصلت بيت مجاور للحضرة، فيا مولاي أنت الرؤوف احفظ ماء وجهي. ما بال علماء الشيعة أوغلوا في الشرك؟ هل يجوز مثل هذه المناجاة وهذا الذل والانكسار في الدعاء لغير الله سبحانه وتعالى؟